اعملكن اياه مشوي ومقلي مع بعض، سريعة وما بتاخد وقت بالتحضير ولا ممتاز جدا، وتحمر من الناحيتين، استوي 100%. بيته بالقلاية الهوائية اكتر من المقلي بالزيت. بأيام الحر هيك والصيف بحب اختار أكلات تكون سهلة وسريعة وما بتاخد وقت بالتحضير ولا محتاجة وقفة كتير بالمطبخ. عندي دبابيس دجاج أنا منظفتها كتير منيح، وقلت لحالي لحتى تبلها. أول شي ثقبتها بالسكينة كلياتها من كل جنب، ضفت لها كوب حليب وضفت لها معلقة كبيرة خل. رح ضيف لها كمان توابل، أنا كتير بحب تبل الدجاج فيها، بودرة ثوم، بودرة بصل، زنجبيل، وبحب حط كمان هيك معلقة كبيرة من زيت الزيتون وبيعطي طراوة، كاري، بابريكا، وقشر اللومي اللي هو الليمون المجفف بيعطي نكهة كتير طيبة. وأنا هذا مؤخرا شفته وقلت لحتى إلكن عنه، عن جد كتير أنا حبيت الفكرة لما جربتها ولقيت طعمها مميز جدا جدا. حطيت كمان قرنفل، حب ماله مطحون، رشة الملح طبعا حسب الرغبة. هاي التتبيلة كتير حلوة. وآخر شي بقدونس مجفف، وإذا كرفس مجفف بيعطي نكهة كتير طيبة. اعمل مساج محترم للدجاج لحتى التتبيلة تتشرب، وبما اني انا ضايفة حليب مو زبادي رح تلاقوا انه هو بيتشربها بسرعة اكتر وبيعطيه طراوة كتير كتير حلوة. عن جد جربوه بالحليب بدل الزبادي، الشوي او بالقلي بالحالتين كتير حلو. اليوم رح اعملكن اياه مشوي ومقلي مع بعض. هلا حضرت تتبيلة الدجاج رح احطه بالبراد، وبهذا الوقت رح احضر التغليفة اللي انا رح استخدمها للدجاج المقلي. استخدمت كوب دقيق كامل، انا بعتمد على النظر اكتر ما انه قيس كمقياس، لانه تعودت انه خلص اللي بيتبقى عندي منه بصفيهم بمصفاية منخل وبحطهم كيس بالبراد. رشة ملح صغيرة، ما ننسى انه نحنا متبلين الدجاج، ونفس تتبيلة الدجاج وبضيفها يعني بودرة ثوم، بودرة بصل، زنجبيل، ورح ضيف رشة من الكركم بيعطيني لون كتير حلو لتغليفة الدجاج الكريسبي. رح اغطيه واتركه على جنب، ونيجي بقى للويدجز. انا كتير بحب معه الويدجز، يعني بحسها هيك اكلة متكاملة، بس نحنا اليوم رح نعمله كله صحي هيلثي على الاخر. البطاطس انا غسلتها كتير منيح وفاركتها هيك بفرشاية ومنظفتها، كتير بحبها بالقشر تبعها. اخترت بطاطسيات يكونوا كلهم نفس الحجم تقريبا لحتى كله يستوي مع بعضه. ورح نتبله بنفس الفكرة، بودرة ثوم، بودرة بصل، زنجبيل، كاري. الكاري كتير طيب، ورشة بابريكا خفيفة، والملح حسب الرغبة. ورح احط معلقة كبيرة من زيت الزيتون. نقلبهم كلياتهم لحتى التوابل هيك مع الزيت كله يغلف البطاطس عنا. كتير مهمة هاي النقطة لحتى التوابل كلياتها تتوزع على كل البطاطسيات، بطاطساية بطاطساية. حطيتهم كلهم بصينية بايركس، والتوابل هاي اللي بتبقى باقية بالصحن التتبيل لازم نزلها كلياتها، ما بحب اترك شي ابدا. رح وزعهم منيح وما يكون في بطاطساية فوق التانية، يعني يبقوا كلهم هيك مفرودين بالصينية. بعدين شو رح اعمل؟ رح ادخلهم على الميكروويف. حبيت هاي المرة انه اعملهم بالميكروويف مو بالفرن. قلت اول شي اسرع، وتانيا ما بدي شغل الفرن، الجو كتير كتير حر. فحطيتها بالميكروويف، ورح اختار اللي هي البطاطس، رح اختار 600 جرام. وبعد هيك هشوف اذا انا محتاجة ازود ولا لا. هلأ بعد ما حطيت البطاطس قلت لحتى سخن القلاية الهوائية شي 10 دقايق قبل ما اضيف عليها قطع الدجاج، لازم نحميها قبل ما نضيف عليها. جبت قطع الدبابيس من التلاجة، بس لقيت في عندي هيك قطعة او اتنين في جلد زيادة، فقلت لحتى قصن قبل ما غلفها بتغليفة الدقيق اللي عندي. انا عملت لكم قبل هيك فلوج كامل عن الدجاج الكريسبي او الكنتاكي والبانيه، كله بالتفصيل، بالتومية، بالمايونيز، بالويدجز اللي هو بيبقى مقلي عادي جدا بالزيت. راح اترك لكم اياه بصندوق الوصف، لانه هو فعلا عن جد فيديو كتير كتير مفيد. هلا انا هيك بلكم بالتتبيله نفسها اللي انا متبله فيها الدجاج، بس بعدين بصفيها. كتير مهم انه نحنا كتير نصفيها، يعني لما نيجي نطلعها من التتبيله تبقى مصفايه منيح، لحتى التغليفه اللي نغلفها فيها ما تفك او ما تتشقق.
بعدين بغلفها بالدقيق تغليفة خفيفة، برجع بحطها بالمي، برجع بحطها مرة تانية وبغلفها بالدقيق. حضرت كتير فيديوهات لاستخدام القلاية الهوائية ووصفات ممكن نعملها بالقلاية الهوائية، بس ما حدا حكى تفاصيل انه انتي ممكن شغلات تمر معك او مشاكل، بس ما تعرفي كيف تتعاملي معها. فأكتر قناة أنا برشح لكم إياها، وعن جد أنا كتير تعلمت منها، عملت فيها كتير وصفات وكلها كانت ناجحة من أول مرة. اسمها قناة سولايف. قناة كتير حلوة، متخصصة بالقلاية الهوائية والميكروويف، وبتحكي لكم بالتفصيل وبتشرح لكم. عن جد قناة حلوة ومفيدة. أنا عن نفسي كتير استفدت منها. هلأ بعد ما أنا غلفتهم، التغليفة التانية لازم كمان ننفضها. هيك شايفين كيف من تكتكة كتير منيح، فهتلاقوها يبلش يطلع القشرة الخارجية تتشكل برا، بيبقى شكلها كتير حلو. أنا غلطت غلطة وما رح لكم عليها هلأ، هشوف إذا انتو بينكم وبين حالكم هتعرفوا تكتشفوا شو الغلطة اللي أنا غلطتها. هي أول مرة بعملها بهي يعني هي الطريقة، واكتشفت إنه هي ما صح، بس رح لكم عليها بالآخر. وإذا بعد ما بتغلفوها بتدخلوها البراد أو الفريزر هيك شي 15 دقايق، القشرة بتتماسك أكتر وبتبقى أحلى بكتير، إن كان بالقلي أو حتى بالقلاية الهوائية. وفيكن كمان نفس هاي الطريقة، نفس كل شي، ما تعملوها بالقلاية الهوائية. إذا ما عندكن فيكن تعملوها بالفرن، نفس التفاصيل امشوا عليها. بس طبعا بدل ما بتحطوها على ورقة زبدة، حطوها على شبكة، يعني صينية فوقها شبكة، وفوقها بتحطوا قطع الدجاج الكريسبي اللي انتو حابين تعملوه بدون قلي. بعدين برشها بالزيت. لازم السطح اللي من فوق هذا ما يكون فيه دقيق ابدا، لون الدقيق نفسه يبقى كله مرشوش بالزيت. طبعا القلاية الهوائية مثل ما قلت لكم انا مسخنتها شي 10 دقايق قبل ما ضيف عليها او دخل عليها قطع الدجاج. هلا مثل ما هي راح دخلهم القلاية سخنة، وطبعا اذا حتدخلوها على الفرن كمان لازم يكون سخن. وبنصحكم ما تجيبوا هي اللي بترش الزيت، كتير بتتعب لحتى تطلع زيت. شوفوا انواع تانية. هلا البطاطس استوت بالميكروويف، رح ارفعها وشغل عليها الشواية بالميكروويف نفسه. حطيت الشبكة ورح احط عليها الصينية، وبعدين رح شغل الشواية. مبدئيا اخترت 2.5 دقايق لانه ما بعرف لهي الكمية قدي انا رح احتاج وقت، فاخترت 2.5 دقايق، واذا احتجت زود رح زود. من وقت للتاني الدجاج لازم يعني شوفوا بس لاقي القشرة اللي فوق هي تماسكت شوي، بقلبه على الوش التاني. لازم نقلبه كل فترة. يعني بعد نص ساعة لقيت انه خلاص القشرة اللي فوق هيك تماسكت، ففيني اني انا اقلب الدجاج على الوش التاني. وطبعا الغلطة اللي انا غلطتها ما بعرف اذا اكتشفتوا ولا لا، اني انا حطيت ورقة زبدة. كان لازم انه انا استخدم الشبكة تبع القلاية الهوائية لحتى القشرة ما تفك. يعني انا حطيتها على ورقة الزبدة، فالسوائل طبيعي اللي بالدجاج لما هو بيستوي وبدها تنزل لحتى بعد هيك تتبخر، فهي على ورقة الزبدة وملامسة لإلها، فصارت القشرة اللي من تحت طرية نتيجة السوائل اللي نزلت من الدجاج. فلما تيجوا تعملوه بالقلاية الهوائية حطوه على شبكة. بس الحمد لله يعني الموضوع طلع ناجح جدا، والطعم كتير طيبة وكله مستوي. مهم كتير أول ساعة إنه نحنا ما نحط الدجاج على درجة عالية، يعني درجة 180 حلوة كتير لحتى يستوي، وبس يستوي منعلي الحرارة لحتى يتحمر. بما انه يوم هيلثي فلازم اعمل صوص مايونيز هيلثي كمان. حطيت معلقة جبنة فيتا كبيرة، رح احط لها رشة ملح خفيفة، ما رح كتر. وحطيت نص معلقة صغيرة سكر، ونص معلقة صغيرة كاري، وكمان حطيت معلقة كبيرة خل، وحطيت معلقة زيت. وقلت لحتى شوف الدجاج اذا هو تحمر مشان ما ينشف، انا معلي عليه الحرارة ل 210. شايفين لونه ممتاز جدا وتحمر من الناحيتين، فرح طلعه من القلاية الهوائية. بنفس الوقت رح استخدم القلاية قبل ما انا نظفها وسخن فيها البطاطس اللي انا عملته بالميكروويف.
نرجع للصوص تبعنا، رح ضيف عليه بيضتين مسلوقين، وهي نصيحة أخدتها من صديقة لإلي جزائرية. قالت لي إنه ما تعملي المايونيز بالبيض الني، استخدمي البيض المسلوق، فهي أول مرة باستخدم البيض المسلوق وجربته مع معلقة جبنة. الفكرة حلوة إنه نحن عم ناخد شي صحي تمامًا، ومالنا قلقانين أبدًا إنه نحن عم ناكل شي ني أو إنه ممكن يكون فيه أي ميكروب. بس طعمه شوي مختلف عن المايونيز. ما بعرف المرة التانية رح جربه بطريقة تانية ورح قلكن كمان رأيي. بس هو عموما لو انتو عم تفكيركن انه احنا عم ناكل صحي فما حتقعدوا تفكروا انه والله الطعم مختلف او يعني اي شي تاني. رح ورجيكن الدجاج كيف مستوي 100%، وطعمه عن جد كتير طيب وخفيف. أنا حبيته بالقلاية الهوائية أكتر من المقلي بالزيت، وإذا ما كان عندي قلاية هوائية كنت كتير كمان رح أحب إنه أنا أعمله بالفرن. بيبقى خفيف وماله شارب زيت وطعمه كتير طيب. ونسيت قلكن لما بتقلبوه على الوش التاني للدجاج لازم كمان تعطوه رشة زيت. وتاني يوم نفس الدجاج اللي أنا متبلته تاركته بالتتبيلة، حطيته بالقلاية الهوائية وشويته كشوي من دون ما يبقى كريسبي، وكان طعمه كتير كتير طيب. أحلى ما بالأكلات الصحية إنه بتخلي جسمنا يتنفس، بس بين الوقت والتاني ما في مشكلة لو إحنا عملنا أكلة كتير كتير منحبها وما عم نقدر إنه إحنا ناكلها بشكل دائم.